ابو ناي رفعت الصافي شو يقول؟ على سنة رسول الله رد تخلي، وطردوني بوقتها وادم تصلي. ابوها يقول مو من ثوبنا وننطي، تنصحوه ياخذ المشاية ويولي. وعمها يقول مو بس ما قعد وياه، لا هذا بحلم ما قعده ويظلي. ومن قد ما صبرت على الحكي اللي ينقال، المفروض الوحي بساعتها ينزل لي. وامي تقرص بخاصرتي وتقلي، وكب هاي البهذلة تال العمر شلي، وقلها الخاطر تحملي. ايه تحملي، وترد تقول ولك هاي المذلة مو للبحلي. وبتهم واقفة تصرخ بظهر الباب، لو ميت ولا هالموقف احسن لي. من يطبب رقبتي بفتحة الحلقات، اي ما يبرد بحبل المشنقة غلي. مفكر بالذهب أكثر من الصياغ، قد ما قلت يا أبو الفضل سهلي. قمت وش قد مشاعر بقن عالطبلات، لا والله بقيت ببيتهم كلي. قمت ودموع حجر بيا من مكفاي، ومشلول النفس بالقوة يوصل لي. مو بس بالجلد ثاري الفراق فراق، حتى عظام ما يخلي. اللابسهن قبل لا أروح من رديت قامن ما يكفل لي. الساعة ومحبسي طاحن طبيعي هواي، بس المو طبيعي عيوني من رديت قامن ما يصير لي.